مي بحديد بصدع. نصحى الساعة 4 الصبحيات ونصحى في الساق على المي علينا ببطانية واحدة، في الليل إذا واحد حكى يرفع البطين ونيمونا من غير بطاطين، والمي بتهر علينا هار ويغلطوا علينا ويتفوا علينا وقالوا قيمتنا. لا احترموا كبير ولا احترم مصاب ولا احترم أي واحد. بس صحافة بعينك ولا ريح برا؟ كنا جايين على الجنوب، جايين من مشروع بتلاعة على الجنوب ممر الآمن، واخذونا من عنده وحققوا معانا انتوا حماس انتوا جهاد، واحنا ما عندناش ولا حاجه. ايوه في واحد مبتور رجله موضوعنا مش نايمين نهائيا، باقيين قاعدين مقرفصين ممنوع. انا في قلب الدار وما قلت لهم انا عيان لا بطلع وزلمه كبير 62 سنه. قالوا لي لا بدك تعرف لنا وين حماس وين اللي خطفوهم وين. قلت له والله ما بعرف الا هو طب في طخ. فرج من هان من بعد الركبه، من بعد الركبه. لا هم مضونا على الورقه قالوا لي رجلك خربانه. الجيش بدأ جرافة تهد في البيت تبعي وانا قاعد فيه، عندنا حوالي 40 نفر في البيت. قلنا البنات صوتن البنات. طلعنا قال ارفعوا ايديكم، رفعنا ايدينا. قال اشلحوا وعيكم. ايش نشلح وعينا؟ شلحنا هيك بخجل. الا اشلح كمان اشلحنا بالكلسون.